لقد سمعت من بعض أهل العلم من يرغب في صيام النصف من شهر شعبان، ويذكر أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصوم 3 أيام من كل شهر، ومن ضمن هذه الأيام النصف من شعبان، ولذا فهو سنة وليس ببدعة. أما صيام النصف من شعبان بناء على أنه أحد أيام البيض التي أمرنا بصيامها، وهي 13 و14 و15، فإذا صام الإنسان أيام البيض في شعبان فإنه كصيامها في رجب وفي جمادى وفي ربيع وفي صفر وفي محرم وفي ذي القعدة. ولكن كونه يخصص النصف أي يوم النصف فقط، هذا لا يدل على أنه صامه من أجل أنه من أيام البيض، بل يدل على أنه صامه لأنه يوم النصف من شعبان، وهذا يحتاج إلى دليل، والحديث الوارد في هذا ضعيف. وعلى هذا فلا يسن للإنسان أن يخصص يوم النسخ من شعبان بالصيام.